الحادثة صرات نهار السبت، صح؟ Est-ce que كاين ناس تقول بلي درت في درت مازال على تصريحاتك، كاين ناس تقول لك ماكش منها، كاين ناس كذا ناس كذا. ما ندورش في هضرتي، ما درتش ومازال ما درتش وماش راح ندور و jamais ندور في هضرتي. علاش؟ اه. علاش؟ Parce que مازال ما كذبتش. بارك الله فيك. وكل ندور في هضرتي كاين ناس اللي هم شغل عاونوني باش نحي واحد، كاين ناس عاونوني باش الناس تعرف واش صرالي، وزيد باش ما يزيدش يصرى لولاد الناس كيما صرالي انا. وهذه الهضرة انا نهضر فيها من مخي، ما كاينش اللي قالها لي. صح. اليوم شفنا في بعض القنوات قال لك بلي هادو الناس تعرفهم وشدوا عليك، عندهم صور مخله بالحياة عليك، عندهم، مانيش عارف انايا. Donc قالوا بلي انت اصلا اساسا كاين ناس هضرت وقالت بلي نتايا يعني فاسد طائش تاكل دواء. واش تقول للناس؟ خاص لانه هذوما اللي راهم يهضروا عليا. نوكل عليهم. اللي ما يعرفنيش وشغل لو يتب ولا شغل شاف la majorité، كاين ناس شغل شافت la majorité هضروا في هذه الهضرة تما امنوا، هذوك ربي يهديهم. واللي كيما حدا الناس معروفين كيما بن زديره اللي قال بلي انا ما عنديش دار، انا هاي دارنا، هذه هي دارنا، وقال بلي كل يوم من بعد عند صحابي والاخر هذاك ربي يهديك الذئب واش عندك الله ينعم. ها وصهيب دباغي ومحمد تاج الدين وطارق دباغي ومالك رياحي، هذوك خاوتي في النضال، وانا عرفتهم في les réseaux sociaux. جا نهار طاحت لي فرصة هدرت معاهم مليح، الفكرة تاعهم والفكرة تاعي كيف كيف. هذا واش نقدر نقول، هذوك خاوتي وماني سامح فيهم، ماني سامح فيهم من الاخر. سؤال برك للام تاعو، est-ce que كي خرج من السونترال خرجوا وحده، خرجتي انت معاه، كي شفتي انت دخلتي، واش هو؟ السلام عليكم. انا وليدي كي رحت للسونترال تاع ال commissariat تاع الجزائر، la division، la division، دخلت صبتهم قالت لي non، قالت لي non. من بعد كي سلمت وليدي ولا l'officier اللي راهم طالبين من الشروق تاع النهار، قنوات العار هذاك، مش قنوات العار هادو على بها ولا ربي يحبهم يسموهم قنوات العار، لا ربي يحبهم ما يسموهمش قنوات العار. وهذا بوزديره اللي قالوا ما عندوش دار، بوزديره اللي ما عندوش دار تبعوا قضائيا. شو الصحافة كاع نتبعها قضائيا. اللي هضرت فيه، اللي هضرت في وليدي باش تخبوا على les officiers وتتهموا طفل صغير، حرام عليكم، يوكل عليكم ربي اللي ما يحل ولا يزول. عدالة تبين لي حقي، تبين لي حقي في أقرب وقت. وهذو الدراري اللي راهم يقولوا عليهم كذابين، كذابين مساكن هذو الدراري. أنا كي خرجت وليدي من la commissariat، الناس قلت لهم صوروا الجميع، أنا قلت لهم صوروا، أنا يمات الطفل كاع قلت لهم صوروا، قلت لهم شوفوا normalement راني في حماية الشرطة، حماية الشرطة سبوني وشتموني وقالوا لي وليدك غير شرعي، هذه دولة ولا واش يكونوا؟ خافوا ربي يا الصحفية، خافوا ربي. هذا وزير العدالة ما حيدخلكم الجنة، هذا l'officier ما حيدخلكم الجنة، خافوا ربي. أطفال صغير وليدي بريء، وليدي ما هو تاع قشيات، ما هو تاع قيد، لا عراوة. جيبوا لي الدليل، جيبوا لي الدليل الاول، سمحوا لي، جيبوا لي الدليل، جيبوا لي الدليل باللي وليدي فاسد هذا المجتمع. في وليدي نهار اللي كان بلا سكنان، نهار اللي ما كانش الاخر، باباه ما كانش يحوس عليه، باباه نهار اللي كنت خرجتو ما حوستش عليه، ودوك بانو باباه في لا باباه رحمو، عيطوا له la commissariat وال procureur، من باباه ولا نهار اللي سمع قال نهار اللي تشرع. في اللي كان يرفد التليفون وعيط. هذا واش راني طالبه، راني طالبه من رئيس من وزير هذا تاع الصحافة ينزلوا نحو هذا الاعلان في اقرب وقت ونتبعهم en justice، ونبهدلكم في المغاربيه، نبهدلكم في كل مضرب. نوكل عليكم ربي، نوكل عليكم ربي، نوكل عليكم ربي. ما راكوش حمام تدو واش تدو، اخرتها تخلصوا، اخرتها تخلصوا.